عاجل نقل سفاحة سيج خير عمار لمستشفى الأمراض النفسية والجزائريون يتعاطفون معها. لكن قبل البداية لا تنسى وضع إعجاب للمقطع واشتراك في القناة لتتوصل بجديد أخبار الجزائر 24 على 24 ساعة. قرر نقل المدعوة خير عمار شهيرة إعلاميا بسفاحة ولاية معسكر التي أثارت الجدل طوال الأسبوع الماضي بعد اكتشاف جثث رجال داخل منزلها. كان زوجها هو المسؤول على إزهاق أرواحهم. وبعد تحقيقات مستمرة أشار المستشار النفسي بنقل خيرة للمركز الاستشفائي النفسي بعدما تبين أنها ضحية للتعنيف والتهديد من طرف زوجها الذي وافته المنية بعد حادث مرور إثر ملاحقته من طرف أفراد الدرك الوطني. الخبر الذي نشرته مواقع إلكترونية في انتظار تأكيده لاقى ردود فعل متباينة بين رواد مواقع التواصل، حيث عبر عدد كبير من الجزائريين وخصوصا فئة الإناث والفيمينيست بترحيبهم بهذا الإجراء الذي سيجنب خير السجن، كونها كانت تستدرج الضحايا تحت التهديد والوعيد من زوجها المجرم. وبهذا يطوى بشكل نهائي ملف هذه القضية التي شغلت بال الجزائريين وأثارت الهلع بينهم.